بأي حق جاي لهون؟ بشهر العسل؟ مش انت صديقتي وربيانين سوا بنفس الحي؟ وبقلب دارن أعلنت الحرب عليهم. المهلة اللي أعطيتوني إياها للتسديد ماني بحاجة لها. شو في ورا هالحقد الأعمى؟ إنسانة باعتني كرمال المصاري، بس هلأ خلص. وشو حقيقة العلاقة بين صبية مثل لورا؟ أنا عندك كرمال نحكي فريد. ببي رفيقة عمرها. أنا وأنتي رح نضل سوا. الحرام الخميس بعد الأخبار على LBCI وال LBC.